كثرة الجهل، اغلب شبابنا الان ما يعرف يكتب اسمه. هسه هو الموضوع نقطة، يعني احنا اذا نفتهم، يعني نجي لنقطة مهمة جدا، هي دوائر وحدة من مرتبطة. اذا نعمل على شبابنا وللطفولة يعني الاساس، قبل نعرف احنا يعني اخواننا اللي اكبر من عندنا، ماكو بيت اذا طفل يغيب عن المدرسة يسالون ها وينه؟ ها ليش غاب؟ ها وين فلان؟ ليش، شنو السبب؟ اخواننا الاكبر من عندنا اكيد عندهم فكرة عن هذا الموضوع. اذا احنا من نجي نسال على الفساد او نسال لماذا وصلنا لهذه المراحل، ليش ما نسال على البذرة الاساسية؟ ليش ما نسال على البرعم الاساسي؟ اذا نريد نطور عملنا ونطور اهدافنا، نبدا من البذرة الاساسية. العراق وكل العراقيين. انا عندي مداخله. اولا، تعريف الفساد بشكل يعني بسيط، هو آفة كبيرة ومدمرة في المجتمع، وهي ظاهرة كثر انتشارها في الآونة الأخيرة نتيجة.